السلام عليكم كبيدات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وما يخطاكم حتى خير. فيديو جديد كما عودتكم ديال الرنده وعشاق الرنده. حبيت نشارك معكم هاد الطلبيات قبل ب l'emballage تشوفوهم عن قرب وتشوفوا الخدمة اللي فيهم ديال السيدة اللي غادا بهم الحج. الله يديها على خير ويجيبها على خير لوليداتها. كنتمنى هاد الخدمات يعجبوها ويكونوا كيف ما تمناتهم وجاو فعلا كيف ما تمناتهم. كنقول لك حبيبتي بالصحة والراحة. بالنسبة لهاد الاولى اللي مخدومة خفيفة، درتها خفيفة بال gourmette، مخدومة على جوج شعرات، طبعا خدمة دياريه، خدمة انيقه و style خفيف ظريف، بالقميص حتى هو بال gourmette نص طوق، وعنده الطرز الرباطي في الصدر وبالكميمات كما كتشوفوهم. خدمة دياريه، الفتيحات كما عودتكم دائما، خدمة بالخدمة رقيقه، الضرس على واحد على شعره، وال gourmette على جوج شعرات. هاد الخدمة جات رائعة وجات همويه وجات كتجي بجميع الالوان. هاد الخدمة هذه كتجي خفيفة ظريفة في ال marron، في الالوان الترابيه، كذلك في ال rose bébé، في هاد اللوين هذا nude. كاينه بزاف ديال اللوينات اللي كيتواتاو معاهم هاد الموديل هذا، وكنقول لك بالصحة والراحة. وهذا الموديل الثاني اللي حبت ديروه هماوي، انيق وحضاري، بالنسبة اللي بغات دير مناسبة او لا تكون غادا عند شي حد وهي باقا حاجة تلبس هاد اللبسه هادي اللي جات رائعة بالكمخه. هذا موديل راه دارج عندنا بزاف، وكاع الكليانات وكاع المتابعين حفظوا هذا الموديل هذا وعرفوه بجميع الالوان اللي خدمناه وبجميع الشكيلات. في هذا الموديل هذا اللي مخدوم على الثوب الكمخه، كمخه ديال برا ماشي المغرب، كمخه دياريه ورطبه وانيقه وجات رائعة هاد اللبسه هادي. اقترحت هاد جليلبه هادي اللي دارت لها جوج قميصات، غادي نشاركهم معكم. سبق ليا نزلت لكم الفيديو السابق على الجليلبات اللي كتبدلي ليهم القميص، وحتى هاد السيدة هادي بدلت ليها القميص، دارت جوج قميصات لهاد اللبسه هادي. خدمة ديال جوج شعرات اللي في الصدر بالحصيره هابطة بالحبه في الصدر، كتجي على هاد الشكل هذا مع الطرز الرباطي ديال العقدة الفرنسية اللي كيتواتى بزاف وكيجي انيق كما كتشوفوه. خدمة دياريه البنات، ضربوا لي على الصدر كيفاش كيكون متبوت والخدمة انيقه. وكنقول لك حبيبتي بالصحة والراحة، يدخل عليك بالصحة والتيسير هاد اللبسات هادو. بالنسبة للناس اللي كيكومونديو، باقيين عندنا موديلات ديال الناس ديال الحج راني موجداهم. اللي حبت شي حاجة دخل عندي الواتساب تواصل معايا. كاينه موديلات ديال الناس ديال الحج اللي عندهم جاتهم الحج على غفلة او لا جاتهم مشي على غفلة. انا راه الاشارة لجميع المتابعين ديالي، ما عليكم الا تدخلوا لعندي الواتساب وتدخلوا لعندي ونوريكم الموديلات اللي موجودين. كما كتشوفوا هاد الجلابه هذه بالفتيحات كما عودتكم، هابطة بالملاقيه ديال جوج دقات، والكميمات دائما كيف ما عودتكم ديال 2 سنتيم اللي كيكونوا ديال الرانده. العرضة البنات كندير 23 في فمكم، 24 في فمكم، يعني كيجي هكا هماوي وكيجي عريض، يعني ما كنبخلش عليكم في العرض ديال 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 الجلابات اللي كنخدمهم اللي كيكونوا حضاريين وانيقين كما كتشوفوا هكا. والطرز الرباطي ديال الماكينة اللي في القميص مخدوم بالصم بنكيران، يعني الخدمة ديال الصم بنكيران راه كطلع رائعة وكطلع هماويه كما كتشوفوا. الطرز الرباطي ديال الماكينة كيجي شبيه ديال اليد، يعني مخدوم خدمة دياريه. وما نحتاجش نعاود لكم على هذا الموديل هذا، راه حنا خدمنا فيه وعاودناه بزاف، يعني كاع الالوان درناهم بهذا الموديل هذا. وهذه هي اللبسه اللي حبت ديرها حضارية للمناسبه ديالها، وعندها بالقميص ال simple ماشي قميص بالصم. شوفوا لي ال finition البنات، انا كنقلب لكم القب ديال الجلابه باش تشوفوا التنبال ديال القب كيفاش داير. شوفوا الدقات ديال القب، جوج دقات وعاد الضرس ديال واحد، عفوا الضرس ديال البريوه على شعره البنات اللي كيتخدم على شعره باش كيجي رقيق وكيجي متول على هذا الشكل هذا. والحبه راها هابطة في الوسط ديال الحصيرة. كنقول لك بالصحة والراحة، واللي عجبو هذا الموديل يدير screen ويدخل عندي الواتساب، راه كتجي في جميع الالوان البنات، وكتجي في جميع الشكيلات، وكتواتى في جميع الموديلات. وهاد الجليبه هذه تلبسيها بوجهك احمر، لا في مناسبة ولا في عراسيه ولا حتى في شي نفيسة او لا عروسه او اي حاجة، كتواتى هاد اللبسه هذه. بالنسبة لهاد الموديل هذا، هذا هو القميص اللي دارت لها جوج قمايص، قميص بالصم وقميص بال simple، لون ترابي اللون في اللون. وكيجي هكا simple. لا بغات تخرج بها يعني هكا عراضه خفيفة بالشال ديالها بكلشي ليها. جا قميص ديالها مواتي هذا القميص هذا، والاخر مخدوم بالصم. يعني نتوما تعطيوني رايكم اين هو اللي تواتى اكثر مع هاد الجليلبه هادي. يعني موديلات اللي كتبدلي ليهم غير القميص كيتغير الشكل ديالهم، كيجي انيق وكيجي حضاري. كنقول لكم البنات اهلا وسهلا بكم ومرحبا والف مرحبا، وما تنساوناش الحبايب من التعاليق ديالكم الزوينين، وكذلك من اللايكات باش كترفعوا الفيديو يتشاف للدول الاوروبية والدول العربية بالصنعه التقليدية ديالنا اللي كنفتخروا بها وديال تحمار الوجه. يعني كما كتشوفوا الخدمة ديالي راه بلا ما نقول لكم عليها، ولكن الناس اللي بشهادة الجامع، الناس اللي كيتواصلوا بالحويجات ديالهم كيكونوا لاول مرة تقداو من عندي او لا خدمت ليهم، يعني كيتفاجئوا بالخدمة ديالي اللي كتكون دياريه وما كتبانش في الواقع في la vidéo، في الواقع ديالها الحقيقي. راه الخدمة ديال القلب وديال النفس البنات بلا ما نشكرها لكم. ما عليكم الا تدخلوا لعندي الواتساب وسكرينيو الموديلات اللي بغيتو، وانا راه الاشارة لجميع المتابعين ديالي، لا اللي قدام ولا اللي جداد اللي داخلين عندي، اهلا وسهلا بكم. وتنقول لكم الى اللقاء فيديو جاي ان شاء الله بحول الله. مع السلامة. يا طه حبيب الله. صلوا على رسول الهدي عين الوجود محمدي، تاج الكرام سيد سيادي، سيدي وسيد خلق الله، المداح مدحوب نشادي، حتى نسير عند الله.